السلام عليكم، معكم مرشحة نزيهة شجاري من تيبازا. كانت معكم الدورة الأولى. الدورة هذه كانت عندنا 3 دورات في المخيم الصيفي، ولاية وهران، تبع مرسى الحجاج exact. كنا في المخيم الصيفي، يعني ماشي مخيم، نقولوا له المنزل تاعنا الثاني. حاولنا نكونوا مع الذراري، نعلموهم، يعرفونا، نعرفوهم، توالفناهم. كنا كل فوج يروح، كل فوج يبقى عزيز، كل فوج يروح يدي بلاصتو فوج اخر نتوحشوه اكثر ونبكوا عليه اكثر. كنا معاهم متضامنين، نعلموهم صوالح، يتعلموا منا صوالح، نتعلموا منهم عفايس جدد. علاه لا لا، الكبير يتعلم من الصغير والصغير يتعلم من الكبير. كنا يعني جوزنا اوقات تاع ضحك، جوزنا اوقات تاع بكا. bien sûr يتوحشوا les parents تاعهم، même حنا كبار نتوحشوا les parents تاعنا. bien sûr جوزنا معاهم des bons souvenirs، جوزنا معاهم un bon moment ما يتنساش. bien sûr يبقاو في المخيل تاعنا، ما رايحين ننساوهم. bien sûr ان شاء الله نعاودوه العام الجاي. كنت déjà خدمت مع الجمعية الخيرية من 2014. Ça fait un grand plaisir pour moi. Bien sûr عرفتهم وخدمت معاهم، وعلاه لا لا نعاودوا نخدموا هاد الخدمه. Ça fait un grand plaisir pour nous et pour vous et merci. نقول الشكر الكبير للطاقم الاداري bien sûr باكمله، كبير وصغير. نقول ميرسي للمنشطين والمنشطات اللي كانوا حاضرين معنا من الصبح للعشيه. يعطيكم الصحة bien sûr و merci pour vous encore une fois.